انت عاوز مني ايه؟ بحبك كده. طيب ايه ده؟ فتيس؟ الله. من امتى بتحبني؟ من اول نظرة. والكتاكيت الصغيرين مش مالين عينيك؟ كتاكيت مين؟ انا بتاع الفراخ الرومي. معاهم فلوس؟ انا ما فكرش في الفلوس. بتشتغل ايه؟ لسه خريج وهتعين قريب. ايه ده، خريج معهد التمثيل؟ لا، كلية الفنون. امال مش عارف ترسم ليه؟ ده انت محترف. ده انا لسه ما سخنتش. بس الخطوبه في السر احسن. هتسهر معايا قدام الناس على انك قريبي. بكره هنسهر سوا، عزمك على عشاء في اللوكاند. خد، ابقى انزل البلك اشتري لك هدوم عدل. اخد ايه؟ لا يستحيل. انا اسفه، مش هزعلك. وانا ما اقدرش على زعلك.